انا اعوفك يا علي بس بشروط، القى واحد مثلك اللي ينخام وجاب. انا اعوفك يا علي بس بشروط، القى واحد مثلك اللي ينخام وجاب، وكون نايم ليلة بفراش الرسول، وكون قاتل مرحب وشالع لباب. انا اعوفك يا علي بس بشروط، القى واحد مثلك اللي ينخام وجاب، وكون نايم ليلة بفراش الرسول، وكون قاتل مرحب وشالع لباب، وكون اذا مات النبي وما بايعوه ما يجر سلاحه ويسوي انقلاب، وكون مني يصير امير المؤمنين مو براتب يشتغل بس للثواب، وكون شاغل كرسي مو مشغول بيه، مو مخلينا فقط يملي النصاب. يا علي اش تستاهل القالك بديل يقدر يرد الشمس وقت الغياب، انت سر القوة عند المسلمين، بغيرك نظل اعزل بين الذياب. يا علي اش تستاهل القالك بديل يقدر يرد الشمس وقت الغياب، انت سر القوة عند المسلمين، بغيرك نظل اعزل بين الذياب. يا ترف لما تجي قبال الضعيف، عكس سيفك من يمر فوق الرقاب. الله من الطل يحبونك جنان، لازم الطل ما يحبونك عذاب. انت ما حد صورك تطعم يتيم، لا جرايد نشرتك تجسي الثياب. من اللي يعرف بيك من تطل فقير، الله يدري وشفك ويدري النقاب. انت ما حد صورك تطعم يتيم، لا جرايد نشرتك تجسي الثياب. من اللي يعرف بيك من تطل فقير، الله يدري وشفك ويدري النقاب. البيت راب وضال ما جاي يستعيد، يعني ما حد رايده وبي شي عاب. وانت يا ابو تراب عكس الفكرة هاي، سر محبتك يكمن بهذا التراب. من مثلك حتى رايك عد عين، وكانوا يلقبونها بعين الصواب. الحاربك ما قار صفحة من الكتاب، وكان سوالك اذا قار الكتاب. انت بالمحراب من تهوى وتطيح، باكر ترد توقف بيوم الحساب. وما انتيهك واضحة وصافك اكيد، زايرينك ونعرف لون القباب. وحتى ذا تيهنا هم نسأل عليك، ماكو غيرك حيدر وصاحب مصاب.